ما قلت لشي واحد، ولكن واش في اخباركم بلي تلاقيت شاروخان ملي كان كيقرا في ميريكان؟ لا والله ما في اخبارنا. كملنا القصة نشوفو. كنت يلاه شديت الباك وكانت عندي 50 درهم، وحلفت حتى نقطع بها ticket ونمشي عنده لمومباي، ولكن لقيته مشى لامريكا. الله اختي على زهر عندك، واه مصيبة. وانا نقول غادي نشري به صاري بيض، غنجري به وسط الربيع والميس. غير هو هادشي طريقه طويلة وانا ما اقدر، فاختاريت another way اللي هو ALX pathway، واللي غادي يوصلني عنده في 8 شهور ديال la formation وبداك 50 درهم، واللي كذبني يسولو. زندگی زندگی شاروخان زمین زندگی شاروخان. اولا يجرب ALX راسو وياخذ المنحات اللي غادي يدخلوه حتى هو للجامعات، فحال University of Chicago اللي قريت فيها ال maths باش نحسب معاه شحال من طير في السماء وشحال من حوته في الماء، وال communication باش نيت نفهم مزيان كيفاش شعري يولي يطير بلا ما يكون الريح، ال data science وال critical thinking باش نحل لكم اللغز ديال الكروسه ديال الخضرة اللي غير كيقلبها كيتقلبوا معاه 50 هندي.